الحمد لله المنعم الأكبر وفي الوجور وبث السرور بيوم عيد منورة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الأكبر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده رسوله الشافع يوم المحشر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن زكى نفسه وطهر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فيا معشر الإخوان، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. فاشكروا الله تعالى فيه بأداء صدقة الفطر، فإنما وجيبة على ملك نساب عن نفسه وطفله الصغير نصف صاع من حنطة وصاع من تمر أو شعير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. واستحب لكم أن اغتسلوا واستاكوا وتطيبوا والبسوا أحسن ثيابكم وكلوا قبل الصلاة من تمر أو شعير حلولا، واسعوا إلى الصلاة صلاة العيد وكبروا في الطريق سرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. واستمعوا بعدها الخطبتين فتوفوا في الدارين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله بكم العسر ولا يريد بكم العسر ولا تكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم.